Yo السلام عليكم خوتي الزلفلون، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم شريفا ايميلي، شريف ايميلي. ان شاء الله راكم كامل بخير وصحة عيدكم اذا راكم تشوفوا هذا الفيديو في نهار العيد ولا قبله. Donc اليوم فيديو، اليوم خوتي راح فيديو راح يكون مليء بالعواطف. Dis-nous Émilie, ce sera quoi la vidéo d'aujourd'hui? Tu t'en vas. Je vais partir où? Tu me laisses. Eh oui، فيديو اليوم خوتي راح نروح نسافر الجزائر اخيرا بعد غياب عام ونصف، وراح تكون مفاجأة للعائلة، ما على بالهمش بلي كراني جاي، وحبيت ودرتها exprès خوتي، درتها exprès باش نديرهم يعني مفاجأة في نهار عرفات، وغدوة ان شاء الله راح نعيد معاه، و surtout الوالد. الوالد ça fait longtemps ما شفتوش، يما جات نهار جات في ربيع، جات في فصل الربيع، donc يما اسمها normal، بصح بابا عندي عام ونص ما شفنيش، donc راح يكون هذا الفيديو راح يكون مليء بالعواطف. يلا خوتي نلتقي في الجزائر ان شاء الله. Donc voilà خوتي راني وصلت لبجايه. Bon ما كانش كاش واحد يديني للدار parce que ما على بالهمش في الدار، donc دوكا نروح نشد البوس ونديرهم surprise. هاي ليك خوتي، دوكا اللي خرجت من l'aéroport تاع بجاية. نتمنى كل واحد راه في الغربة ان شاء الله، وان شاء الله يا ربي يجي نهار يعيش ثاني هذه اللحظات التي سوف اعيشها الان. لي عام ما راحش البلاد parce que كانت عندي les problèmes في les papiers ديالي، مازال ما خرجتليش la carte séjour. Donc دوكا الحمد لله خوتي عندي récépissé نقدر به نروح البلاد ولا نروح voyage صحيت في الامان. المهم خوتي نطولش بزاف عليكم، دوكا تشوفوا اللحظات الجميلة. هشام، tu veux passer un message à quelqu'un ou pas? Moi, bon, je passe un message à tous les musulmans du monde. Je leur dis صحة عيدكم. صحة عيدكم. Et je vous souhaite le plus grand bonheur à votre couple surtout. إن شاء الله, Hicham, إن شاء الله. Voilà. Ça, franchement, ça m'a fait grand plaisir. والله, ça m'a fait grand plaisir de voir un abonné qui m'a reconnu. En plus, à Béjaïa, ma ville. ميس تمورتي. والله خوتي راني وصلت، راني نطلع في الدروج لكن نشوف la famille ديالي، نشوف والديا. بسم الله. C'est pas vrai. Mourad. C'est Chérif. ايوه. شيرين، surprise. شيرين، العزيز. شريفة. نكي هاي. أنا. شريفة. نكي. Surprise. نعم الواحد. الحمد لله يا رب، الحمد لله يا رب، الحمد لله يا رب. خوتي رانا خلاص خلصنا كلش، ذبحنا الحمد لله، نيطوينا خلاص. سمحوا لي خوتي ما نقدرش نوري لكم كيف ذبحنا وكاع هذوك الاجواء تاع العيد، parce que على بالكم القوانين تاع يوتيوب ما نقدرش. المهم خوتي عيدنا bien مع la famille، بابا فرح، يما فرحوا، كامل فرحوا. نجوزكم بابا يهضر شوية معاكم. واش الحاج، واش قلنا بمناسبة عيد الأضحى؟ إن شاء الله كل سكاس كاع المسلمين والجزائريين من الشرق للغرب من الشمال للجنوب، صحة عيدكم. كاع les musulmans، كاع le monde entier، صحة عيدكم. وكيف la surprise اللي درت؟ درت لي surprise تبقى في les archives. تبقى في les archives. مكتوب ربي. انا كي قلت لك وليدين، قلت لك الشريفة. ما عقلتكش دو وليدين. الحمد لله يا رب. انا نحمد ربي ونشكره. هكا مكتوب. احمده واشكره، الحمد لله يا رب. Donc voilà خاوتي، رانا وصلنا الى نهاية الفيديو. اذا عجبكم هذا الفيديو حطوا لنا like، دعمونا، ونقول لكم نلتقي في vlog جديد هنا في بجاية. Stay tuned.